بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: ثم إنكم بعد ذلك لميتون. وبعد ذلك أي بعد الخلق من الأطوار التي تقدمت من سلالة من طين إلى آخره، فتبارك الله أحسن الخالقين. فبعد ذلك نعى الله إلينا أنفسنا قبل أن يخلق فينا الحياة، قال: والذي خلق الموت والحياة. نعانا قبل ما ننخلق حتى. هنا يلاحظ أن العبارتين هنا ثم إنكم بعد ذلك لميتون. في حاجة اسمها التأكيد في اللغة. التأكيد انك انت تجيب الجملة اسمية، فيه تقول يجتهد محمد وتقول محمد مجتهد، تبقى اديت ثبوت واستقرار، لأن يجتهد يمكن دلوقتي لكن مجتهد محمد يبقى انت أكدت بالجملة الاسمية ثبوت. ومرة تلاقي شك من حد تقول إن محمدا مجتهد، تزود التأكيد، ولا تزودش التأكيد إلا على مقدار وجود إنكار قدامك. إنما اللي يسمع اللي يقول لك كده ما تأكدلوش. هتيجي الواحد أول كلام ليه كده تقول له والله العظيم إن محمد مجتهد، مش ممكن. أنت هتقول له محمد مجتهد، فأنا قال لك يا شيخ تقول له إن محمد مجتهد. يا راجل مش كده، ما مش مجتهد والله إن محمد. يبقى التوكيد بيجي على مراتب إيه؟ مراتب الإنكار. خالي الذهن ما تأكدلوش كلام أبدا. فهنا الآية هنا إيه؟ ثم إنكم بعد ذلك لميتون، جملة اسمية وفيها إن، وإن فيها اللام، لميتون. الله، كل دي توكيدات ليه؟ طب تعالى في البحث، ده محدش بيشك في الموت، تأكد دي ليه يا الله؟ ده حدش بيشك في الموت، ده الشك كله في البحث. لكن يقول إيه؟ ثم إنكم يوم القيامة تبعثون، من غير ثم إنكم يوم القيامة لا تبعثون. ما أكدش زي ديك بقى. اللي فيه إنكار ما يأكدوش أكتر، واللي فيه تسليم يأكدوا أكتر. قال لك إيوه، ده مين اللي بيتكلم؟ الله. يقول لك لأن لغفلتكم عن الموت كأنكم مكذبون به، فبأكد لكم أنكم هتموتوا. وأدلة القيامة واضحة ما يصح لأحد أن ينكرها، ولذلك هخليها أقل في التوكيد. يبقى أنتم غفلانين عن الموت فكأنكم منكرون. كله فاهم هيموت، انما يعني برضه كده يعني يبعدوا عن ايه؟ يبعدوا عن نفسه. ثم انكم يوم القيامه، ما قالش ايه ثم انكم يوم القيامه لمبعوثون زي ما قال لميتون. قال لك لا، ده نصب الادله على وجود البعث دليل على ان دي حاجه ما كان يصح للعقل ان يقف فيها، ولذلك ساطلقها اطلاقا بدون مبالغه في التوكيد. انما اللي الناس بتتشكك فيه وبتهمله انا ده هو اللي ايه؟ اللي اكده. شوف بقى ازاي بصروا الحق سبحانه وتعالى بعقليات خلقه وبنفوسهم وبملكتهم. لما اتكلم عن المراحل، كم مرحلة؟ من سلالة ايه؟ من طين، ونطفة في قرار، والنطفة بقت ايه؟ والعلقة بقت ايه؟ والمضغة بقت ايه؟ عظام، والعظام انكست ايه؟ لحم، وبعدين انشأناه خلقا. يبقوا كام؟ زي السبعة اللي تقدموا، زي السبعة اللي تقدمهم، عشان كلمة سبعة هنا لها مواقف كبيرة أوي. يبقى السبعة اللي تقدموا قد أفلح المؤمنين الذين لا هم سبعة، ودي مراحل الخلق كام؟ وبعدين يجي بعده يقول إيه؟ ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق. الله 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 الله، بقى سبعة للغاية، وسبعة للمغاية له وهو الإنسان، وسبعة للسماوات اللي مخلوقة علشان مين؟ ويجي في آية ثانية ومن الأرض إيه؟ مثلهن. يبقى سبع سماوات وسبع ايه؟ يبقى اول سبعه في قد افلح المؤمنون، ثاني سبعه في مراحل الايه؟ الخلق، ثالث سبعه في السماء وفي الايه؟ وفي الارض. ادي واحده. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق. طرائق جمع ايه؟ طريقه اي مطروقه. اي ايه؟ مطروقه. مطروقه للملائكه يعني، ولا الشيء المطروق هو اللي يبقى له حجم ويتسع بالطرق. كل ما تطرق فيه شويه، مش بيجيب حته حديده كده ولا حته نحاس ويقعد يطرق عليها تقوم تعمل ايه؟
تتسع كده. والسما شوف بقى عايزه قد ايه المطروقه دي، قد ايه دي. خلاص شوف بقى الكلام. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. ما جابش هنا الارض. ليه؟ لان الارض احنا ثابتين عليها ما فيش منها خوف، انما من السماء اللي فوقنا دي لو اتدربكت. ولذلك يقول لا انا عامل حسابي وياكم ما كنا عن الخلق غافلين. ولذلك هنمسك السماء دي باذن احنا، ويمسك السماوات ان تقع على الارض الا باذنه. ان الله يمسك السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسكهما من احد من بعده. يعني عشان تشوفوا كده. وعايزين بقى تعرفوا ان الكلام ده صادق، وانا ماسكها كده اهو في الجو كده اهو، ما فيش عمد ومفيش ابدا اي حاجه. شوفوا بقى حاجه انتم بتشوفوها. اولم يروا الى الطير فوقهم صافات. طب الطير بيعمل بجناحته كده، يقوم يعمل ايه؟ يعمل مقاومه للجاذبيه بانه يحط جناحه على البتاع، زي اللي بيعوم. واللي بيعوم بيعمل ايه؟ خايف لا ينزل يغرق، يقوم يعمل بايده كده على الميه عشان يعمل مقاومه للجاذبيه. مش بيعمل كده؟ قال طيب الطير بيعمل كده عشان يطير ولا يقف في الجو؟ طب في ساعه ما يصف الجناح بتاعه شوفوا عمل ايه. اولم يروا الى الطير فوقهم ايه؟ صافات ويقبضن. يقف كده وتشوفوا انت تستعجب عامل كده اهو، اللي هو عمال طاير ولا بينزل. ويقبض ما يمسكهن الا الرحمن. فاذا قلت لكم انني بمسك السماء والارض، اهي الصوره قدامكم اهو. الطير بيطير بيرفرف بجناحته وبعدين يصف الجناحين كده ويقبض، ما يعملش بيهم حاجه ويفضل ايه؟ يبقى اللي مسك الطير ده ايه؟ يبقى يمسك السماء ولا لا؟ يمسك. فبقول وما كنا عن الخلق غافلين، يعني عملنا لهم ايه؟ تأمينات ضد ان السماء تتدربك عليهم ومسكناها بإذنه. يا ترى دي برضه المخلوقين اللي هم الناس اللي احنا، ولا ما كنا في الخلق للسماء مش عاملين ترتيبنا انها تقع، عاملين ترتيبنا. يبقى ما كنا للخلق للسماوات عاملين ترتيبنا، ولمصلحتكم عاملين ايه؟ ترتيبكم. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. الغفله معناها ايه؟ ترك شيء لانه طار من البال. لا ما عندناش الحكايه دي. وانزلنا من السماء ماء بقدر. وانزلنا من السماء ماء بقدر. طيب فاسكناه في الارض وانا على ذهاب به لقادرون. قل ارايتم من اصبح ماؤكم غورا فمن ياتيكم بماء معين. نقدر تنشفط ولا. طب انزلنا من السماء ماء، وهل الماء مقره السماء؟ لا. امال مقره ايه؟ أم قال لأن الحق سبحانه وتعالى قال في آيات أخرى قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. مش كده؟ وجعل فيها من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها. يبقى خلق الأرض وقدر فيها إيه؟ أقواتها. أول قوت للإنسان استبقاء الحياة الهواء، وبعدين الميه، وبعدين الايه؟ الطعام. يبقى كم مرحله؟ الانسان يصبر على الطعام اكتر من مين؟ من الميه. ويصبر على الميه اكتر من مين؟ من الهواء. الهواء ما يصبرش عنه. يبقى مقومات الحياه ايه؟ قوت الحياه هو ايه؟ الاول الهواء، الثاني الايه؟ والثالث الطعام. على الاول ما دام قدر فيها اقواتها يبقى قدر في الارض برضه الهواء. يدينا مقوم الحياه الاول. ولذلك احنا بنقول لما يجوا يطلعوا في الجو يقول لك ايه؟ ساعه ما يترك الغلاف الجوي يمتنع الهواء. يبقى الغلاف الجوي ده معقول لمين؟ كانه حته من الارض. الغلاف الجوي ده حته من الايه؟ لانه مخلوق فيها مقوم حياه وقدر فيها ايه؟ اقواتها. طب ما دام هو مقوم حياه يبقى مخلوق وهي الايه؟ وهي الارض. يبقى ايه؟ وبعدين طيب والميه ما هي مقدر فيها ايه؟ الحياه. أم قال لك لكن خد بالك بقى ان اللي ربنا بينزله من السماء وبيمتن علينا بيه ده الماء العذب اللي احنا بنشربه ونسقي منه الانعام ونروي منه الزرع. انما ده كله جاي منين؟ من الملح اللي في الارض. يبقى اذا نزوله من السماء مرحله تصفيه وتقطير نهائيه.
تقطر زي ما بتقطر انت الايه الميه. يبقى اذا الماء لما انخلق فين؟ في الارض. وبعدين عملوا مالح عشان ما يتغيرش، بالملح نصلح ما نخشى تغيره. ولذلك اي حاجه تعملوها كده يحطوا عليها ملح، يدبغوها، يعملوها مش عارف ايه، يعملوا ايه، كل ده ما شاء الله. يبقى اذا الميه عشان ما تعطنش وتعمل مش عارف ايه وبتاع. ولذلك نادر انك ما تلاقيش ماء مالح يعطن، انما ماء من العذب وفضل كده يعطن بقى وتبقى ريحته وحشه ومش عارف، مش كده ولا ايه؟ الله. تبقى اذا الماء مالح في الارض. يبقى امال انزلنا من السماء ماء، اي ماء عذبا صالح لشرب ولشرب الحيوانات ولري الايه؟ ولكن بننزله بايه؟ لاننا لو نزلناه كده اهو يهلك، زي ما عمل الطوفان بتاع نوح، وزي عمل في سد ايه؟ في سد مأرب. انتوا تاخدوا من الماء اللي تنزل من السماء بعد مراحل التبخير يطلعها من الماء المالحه. ولذلك قلنا الرقعه بتاعت البحر تبقى ايه؟ واسعه، وبعدين بعد ما يطلع بخار يصادف طبقه ايه؟ بارده، يقوم يتكثف وينزل ايه؟ وينزل. انت لما تيجي في القدر وتشوفه بيغلي كده وبعدين تيجي تشيل الغطا بيحصل ايه؟ يطلع دفعه بخار قويه كانت مكتومه بالغطا، انما الغطا يبتدي ينزل منه ايه؟ نقط. النقط دي بتمثل المطر. ليه نقط؟ قال لك لان الحراره اللي طلعت البخار الغطا اقل حراره من باطن القدر، فيبتدي الماء ايه؟ ينزل. اهو ده التقطير اللي هو زي الايه؟ المطر اللي بايه؟ بينزل. وان من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بايه؟ بقدر ايه؟ معلوم. وانزلنا من السماء ماء بقدر فاسكناه في الارض. مش بس انت بتاخد من الميه اللي تيجي من المطر، لا، اللي يزيد عن حاجتك نخلي الارض ايه؟ تشربه. فسلكه ينابيع في الارض. ومن العجيب بقى علشان تفهم القدره الدقيقه في هذه المساله ان الماء بتاع استطراق، يعني ما فيش حته عاليه يبقى فيها ميه واطيه، لا، يمشي كده، يمشي استطراق. طيب الميه اللي احنا بنعمل ندق ترمبه تطلع ميه عذبه ويمكن تبقى في ريح البحر المالح. طب وده ازاي جت؟ ده دليل على انها مش مستطرقه، الماء لوحده مالح لوحده ودي ماشيه في شعيرات لوحدها. ويمكن يبقى في قلب البحر المالح نفسه وتطلع ميه ايه؟ ميه. فسلكه ينابيع في الايه؟ سلكه ينابيع في الارض. اذا الميه دي عشان لما ما يبقاش فيه مطر عندك تبقى تقدر المياه الجوفيه، والمياه الجوفيه مش هي اللي بتسعفنا دلوقتي؟ ما هي المياه الجوفيه هي اللي بتعمل ايه؟ بتسعفنا قوي. ليه؟ لاننا نفحت عليها ونجيبها وبعدين نروي ايه؟ نروي منها. لا كلام على الاول. فاسكناه في الارض. ليه اسكناه؟ علشان في وقت عدم المطر ايه؟ تستطيعوا تستنبطوه. وانا على ذهاب به لايه؟ لقادرون. فانشانا به، انشانا لكم به جنات، يبقى ميه وجنات من نخيل واعناب ولكم فيها فواكه كثيره منها تاكلون، وشجره تخرج من طور سيناء اللي هي الزيتون تنبت بالدهن اللي هو الدسم اللي احنا بنقول عليه، وصبغ للاكلين. هات بقى لما تاخد الزيتون كده وتعمله مش عارف ايه وتجيب العيش وتغمسه فيه كده يقوم يدي لون ايه؟ لون اسمه صبغه للايه؟ للقدم. وبعدين وان لكم في الانعام لعبره الى اخره. تبص تلاقي الحاجات اللي جابها الماء واللي مش عارف ايه برضه 7. يبقى 7 فقد افلح. و7 في مراحل خلق مين؟ الانسان. و7 في اللي نزله لنا لتقوت هذا الايه؟ الانسان. و7 في السماء، كلها ايه؟ 7. شوف بقى يا سيدي كلمه ال7 دي عملت ايه؟ ضجه عند العلماء. احنا كنا في السعوديه، انا كنت استاذ في كليه الشريعه ومع اساتذه ومعي رئيس بعثه بتاعتنا ورئيس بعثه المعارف. رئيس بعثتنا غفر الله له ورحمه الشيخ زكي غيث. رئيس بعثه المعارف صلاح بك الباقر. اللي كان ويانا الشيخ محمد ابو علي اللي هو كان شيخ مع طنطا هنا وكان استاذ ويانا، والشيخ ابراهيم عطيه ويانا، الشيخ محمد ابو طالب شاهين. كل دول كانوا ويانا.
وبنجلس في الفندق كل ليله، ومعنا يعتبر يعني شيخ علماء المملكه السعوديه اللي كنا نعرفه الان السيد اسحاق عزوز. فكل ما نقعد نتناقش في بعض الايه. فمن ضمن الاشياء اللي اثرها الشيخ ابراهيم عطيه في انه ايه، كان بيقرا في القرطبي وجي عند كلمه سبعه دي وبيقرا فيها ايه، ان سيدنا عمر بن الخطاب قال عمر بن الخطاب لسيدنا ابن عباس: يا ابن عباس، أتعرف متى ليلة القدر؟ امتى؟ فقال له يعني خالد الظن انها يوم 27 ليله 27. فقال له لان ربنا خلق الايه؟ 7 سماوات، وخلق الانسان في 7 مراحل، ونزل له مقومات حياه 7 ايه مراحل ومش عارف ايه وبتاع، فدي تبقى انا قلت انها 27. لما قال لنا الكلام ده قلنا طب باش يعني سمعنا 7، طب ده هي 27 وديك 7، ايش الحكايه دي؟ خلاص كده. فالشيخ محمد ابو علي اطال الله عمره قال ما تقوموا بينا ندخل الحرم نصلي ركعتين لله، لان انت بتقول لنا كل ما يحزبنا امر نقوم نصلي، بلاش ما نصلي هنا في الاوتيل نروح نصلي في الحرم ويمكن ربنا اياه. فقمنا. كان السيد اسحاق اللي هو الرجل العالم الفاضل المحقق عنده اصنص العلم ما كانش جه، فلما سال علينا وقالوا لنا ده الحرم قالنا، فلا انا قاعدين انتوا ايه قاعدين ما شاء الله ايه تجمعوا على خير. فقلنا بقى الحكايه خلاص كده. احنا بنتناقش بعد ما صلينا اللي هي ركعتين سنه الطواف، واذا برجل لا نعرفه وعليه شبه الناس اللي يقولوا مكذوبين مش معتمد، فهو قعد وعمل ودنه كده وسمع لنا. قام قال الله، هو النبي مش قال التمسوها في العشر الاواخر؟ ما تسيب ال20 يوم وتحسب. تسيب ال20 يوم دولي بس، وبعدين نبص له ما نلاقيش. قعدنا سيبنا ال20 يوم كأن وحدة الزمن اللي هتوجد فيه ليلة القدر مش ال20 يوم دول. هو قال التمسوها في العشر الايه؟ الاواخر. والعشر الاواخر نعد بقى نبقى هي الوحدة. شوف السابع فيها مين؟ قال لك ليلة 27 وفوق كل ذي علم عليه. نعم. الله اكبر يا مولانا. أطال الله عمر من بقي من هؤلاء وغفر الله ورضي عمن ايه؟ عمن ذهب. هات بقى. وأنزلنا من السماء ماء أي عذبا بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون فأنشأنا لكم به جنات. احنا قلنا الجنة هي المكان اللي فيه زروع تستر اللي يمشي فيها ما يبانش، زروع عالية كده، أو تستره عن الايه؟ عن الخارج، لأن فيها كل ما ايه؟ ما يطلبه من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة. النخيل والأعناب ده كان عند العرب يعني مسألة إيه؟ لكم فيها فواكه كثيرة، يعني إيه؟ لأنه ما حصرش بقى ديا. ومنها إيه؟ تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء. طور جبل منسوب لإيه؟ لسيناء، وسيناء ده المكان الحسن، الطور اللي في المكان الإيه؟ الحسن. طيب حسن ليه؟ لأنه في الأرض التي بارك الله فيها، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى الإيه؟ المسجد الأقصى الذي إيه؟ باركنا إيه؟ حوله. تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن. الدهن ده اللي هو الدسم القدام، وصبغ للآكلين، يصبغون بها الطعام كده، يسقسقوا فيها الطعام كده وإيه؟ وياكلوه. ودي بقى مسألة ما عرفناش قدرها إلا لما رحنا لبنان. كان في زمن جني الزيتون، ولما يجنوا الزيتون في معاصر، المعاصر دي تعصروا علشان يطلع ايه منه؟ الزيت. يعملوا بقى المعاصر، فلما الزيتون يبقى لسه طازه ويعملوه في المعاصر ينزل منه بقى الزيت. يقوم يجيب لك اشهى اكله في حياتك ايه؟ ان يجيب لك الزيت ساعه ما يعصر، والعيش المشطوق اللي هو مفروض قوي دي، ويروح عاملوه لك كده بالبتاع وتعمله سندوتش وتاكله. ان كلته مش ممكن تستلذ باطعام ايه؟ ولذلك قال وصبغ للمين؟ وصبغ للاكلين. الله. وإن لكم في الأنعام لعبرة. مسك لنا واحدة من النعم دي، الأنعام اللي هي الإبل والبقر والإيه؟ والغنم. والإبل
معروفة، البقر معروفة بس الجاموس ألحق بها. الجاموس إيه؟ بس الجاموس ما كانش فين؟ ما كانش في البيئة العربية في السعودية. نعم. والغنم يشمل الضأن والإيه؟ والمعز. لذلك آية سورة الأنعام يقول إيه؟ 8 أزواج إيه؟ ومن الضأن ومن المعز ومن الإبل ومن الإيه؟ ومن البقر. ادي الانعام. وفيه يقال انعام ونعم. نعم نين مفتوحه وعين ايه مفتوحه. خد بالك هنا وان لكم في الانعام لعبره. ايه العبره دي؟ مش هو قال من سلاله من طين وخدناكم من الصفوه والنطفه خدناها مش عارف من ايه وعملنا الكده. ام قال اهي دي هتشوفوها في الانعام. تقعد الانعام تاكل وترمرم من ده ومن ده ومن ده وبعدين يبقى في الفرت حاجات بقى ساعة ما تطلع منه ما تطقش ريحتها. لكن من بين فرس الفرس اللي هو الايه اللي بيطلع في الامعاء اللي احنا بنسميها المصارين دي، من بين فرس ودم لبنا خالصا. الدم احمر والفرس معطن ومنت، وبعدين يجي اللبن يطلع من ايه من الاثنين. ايه دي زي السلاله برضه هي نعم. طب نسقيكم مما في بطونها. في بطون ايه؟ الانعام. طب في آية تانية نسقيكم مما في بطون ايه بالهي، واحدة بالإفراد وواحدة أم قال لك لأن احنا ما بناكلش اللبن من كل الأنعام، بناكله من الأنثى بس. يبقى لما يقصد البعض يبقى يقول من بطون البعض. تبقى كلمة ايه دي مش راحة للأنثى والذكر، لا للأنثى بس للبعض. نعم. وكلمة نسقيكم سقى وأسقى فيه الاثنين، ووردوا الاثنين في القرآن. وسقاهم ربهم، وهنا يقول ايه أسقيناكموه مش سقيناكموه. ونسقيكم من أسقى، يبقى فيه سقى وإيه وأسقى. بعض العلماء يقول لك ده مترادفين ويستعملوا لا مش مترادفين، كل واحدة لها معنى. سقى ساعة ما تديله يشرب، إنما أسقاه جهز له لما يحب يشرب يلاقيه. ولذلك لما قال في ربنا قال سقاهم ربهم شرابا طهورا، إنما دي أسقيناكم يعني عملنا لكم إيه مستودع تبقوا ايه تاخدوا منه ان لما تحبوا. زي ما احنا قلنا مرضع ومرضع، اللي صالحه للرضاعه وغير اللي بترضع بالفعل والبذ في حق البيت تذهلوا كله ايه نعم. وان لكم في الانعام لعبره نسقيكم مما في بطونها. ما قالش بقى من بين فرس علشان آية تانية عشان تعرف ان التكرير مش تكرير، ده لقطات لشيء واحد لزوايا شيء واحد. هنا بقى ما قالش الحكايه بتاع من بين فرس ايه ودم لبنا ايه خالصا سائغا للشاربين. نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيره. مش بنقص الوبر بتاعها والشعر ونعمل منه ملابس، وما كان زمان يعرفوا الملابس دي، ما كانش يعرفوا الملابس دي. وكانوا حتى الناس الزهاد والمتصوفه يبقى اللباس بتاعهم خشن لانه صوف متاخد كده مغزول زي ما يكون، يقعد يحك في ايه. لكن دلوقتي بقى للمترفين ويعملوه بقى زي الحرير ويقول لك ده سلكه وده مش عارف ده ايه وده ايه. نعم. ولكم فيها منافع كثيره، ويعملوا منه الايه الفسطاط الخيمه ويعملوا منه كل الحاجات دي. ولكم فيها منافع ايه كثيره ومنها تاكلون لحمه. تاكلون ايه لحمه. وجاب ومنها تاكلون عشان اللحم دي لانه يمكن اخر حاجه ينتفع بها في الحيوان. لذلك قلنا لما يتعرض لموت ولا لاي حاجه ولا الخنقه يشنقح رقبته يقول لك يلا استفيد بيه يحصل لك خلاص هموت. وعليها آية تانية بتقول وتحملوا ايه اثقالكم الى بلد لم تكونوا بالغيه الا ايه الا بشق الايه الانفس. يبقى برضه لقطه تانية، لكن ربنا سبحانه وتعالى ما بيجيبش قصه الحاجه، بيجيب كل حاجه لقطه تدي فايده علشان تفضل مربوط بالقران كله. ولكم ومنها ايه تاكلون
وعليها وعلى الفلك تحملون. عليها قال لك لأن الأرض تبدأ 3/4 الأرض مية، يبقى تقول لي عليها أنا هركب المواشي. طب والحتت التانية اللي أوسع من الأرض دي، اللي أوسع من، طب اليابسة بنقول فيها هنركب الحيوانات. قال لك لا، أنا ما سبتكش برضه في الإيه؟ في البحر، الحتة الواسعة دي 3/4 الأرض مية، يبقى لازم أعمل لك فيها مطايا إيه؟ مطايا أيضا. وعليها وعلى الفلك تحملون. وبعد ذلك جاب اللي له صلة بالفلك، اللي هو من بقى سيدنا نوح. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. شوف ازاي بقى جاب، راح منزلنا مدرجنا، وبعدين راح جايبها لمين؟ وعليها. لأننا هنقول طب والفلك دي ازاي عملها؟ طب ما فيش يعني بتطلع تنبت. قال لك لا، وعلى ربنا ايه؟ واوحينا اليه، يبقى جايه من السماء، بس المواد جت باشياء اللي هي الدواب والاشياء بتاعه الارض جايه بايه؟ بالايجاد كده والبتاع وحاجات زي دي وبالاسباب ومش عارف التوالد. ودي بقى جت مع مين؟ مع الوحي. اوحينا اليه ايه؟ نصنع الفلك بايه؟ كلمة بأعيننا دليل على انها صنعة دقيقة قوي. يقول لي انت هو مش هسيبك تصنع كده وتقعد تلخبط فيه ايه؟ ده بأعيننا قاعد شايفك اهو، لا اعمل دي، لا حط دي، اعمل دي. وحملناه على ذات ايه؟ الواح ودسر. الدسر اللي هي الحبال اللي كانوا زمان بيربطوا، مش مسامير وبتاع وحاجات زي دي، يجيبوا الحبال ويربطوا الواح الخشب في ايه؟ في بعضها، بس يحكموا الربط. علشان ايه؟ عشان اللوح يجي في ريح اللوح، ولما يكون الخشب جاف هيبقى فيه فروق، لكن لما ينزل الميه تعمل ايه في الخشب؟ تزوده، تقوم تسد الايه؟ تسد. الراجل اللي كان عايز يعمل ورق البرد ويروح بيه لامريكا دي، مش جاب البرد وقعد يربطه بحبال ومش عارف ايه وبتاع وحاجات دي، البرد جاف، وده لما هينزل الميه يعمل ايه؟ يقوم يزيد شويه، يقوم يعمل ايه؟ زي اللي بيعملوا البراميل يا اخي. انت بتشوف البرميل اللي يبقى فيه مثلا الزيت وفيه مش عارف الايه وفيه ايه وفيه ايه، مش معمول من نسائل خشب كده؟ طب النسائل الخشب وبعدين ما يقعدش ما يخرش ليه؟ لأنه هو بيعملوا يجففوا قوي. ايه؟ يجففوا قوي، وبعدين ياخد النسائل الخشب ويعملها برضه محكمه، وبعدين يقول مهما احكمتها برضه هتسيب فيها ايه؟ يقولوا لا، سيبها دي لما تتحط فيها السائل ولا اي حاجه، يقوم ينفخ يشد ويعمل. سبحان الله. ولقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره افلا تتقون. الله، بعد الاشياء دي كلها جاب لنا واحد من اولي العزم. طب اشمعنى يعني سيدنا نوح ده؟ قال عشان العلاقه بتاع ايه؟ وعليها وعلى الايه؟ وعلى الفلك. وحاجه تانية. والى لقاء اخر ان شاء الله.